سلام نعخم يخون تخطاتلتي نصرة ميديا نلومية بزوانا عالمنا زقاتمو عبيتي بوليتيكاون وتدرون من كسغاسات حيزنا قريبنا لنا منقست فيدرال حوحاتنا بزمس صومنا بنايروبي كينيا داقم نمزراب قطر محازوم بجنبار قبو تجمير زنبر وقت موالو بكتمارا يا قبو من كسغاس تشكركرتي ملو بملو مقادو علم لخا معرفة نفرتي مصوع نحوحاتن سراويت السودان نايوت تدروت وار من محلال في مأخل كوينو يقلقل كمزلو مقلاسون فانو لعلي 1,000,000 سراويتي كمزلو محبارون زدهسوسو صبصابات حيزنا لنا نشانلنا شير لايك سابسكرايب تقرب بمعدام ناب زرزرم كنسقراكم منقست فيدرال حوحاتن أبزمز صومن أب نيروبي كينيا داقم نمزرراب قطرو كم زحاتو تقليزو منقست فيدرال بدكتور دبرزيان زمراح نحوحات كنفن أبزمز صومن أب نيروبي كينيا داقم نمزرراب نمدر دارن قطرو حيزو مالو أتيزته بأوليسونغو نبوسانجو ويليام رتو هورو كنياتا فاميزيل ملامبون ني أمريكا فليلوخ مبراق أفريكا مايك هامرن كم رحيو كابا ديبلوماسيو في الفلات زوز وزلو حبريتاتاتي كم زحبرو منقست فيدرال إثيوبيان بدكتور دبرزيان زمراح نحوحات كنفن أبزمز صومن أب كتما نيروبي كينيا داقم ناي سلام زتن مجمار قطر حيزو مالو أتي مسرح زاته بناي أفريكا حبرات فليلوخ أوليسونغون أبو سانجو بريزيدانت كينيا ويليام روتو الدراداري أهورو كينياتا إلوون أمريكا فليلوخ مبرق أفريكا مايك هامر زمرح مخانو تحبيرو قدمو باسم بريتوريا بيلو بتقراين زتو سنوان بنصر سلام سفينو زنبران تخون أبزوان بدكتور دبرزيان زمرح نحوحات جوجلة نتي سمم بمفراسن كاب كالوت نايت جوجلة أمر رحتات حساب بزت صرار من قدي داقم نامنيو حواهو آتي كامزلو تيزوز حابري تايرد زينا زتفلاليو وتدرون بوليتيكاون حيلتات مفحفاح نتي كبابي ناب كالي نايكوينات أزوريت نخيئتو بمسقع نتو مادرا درتي نتعطو كم في حوحاتن منقست فيدرال ناب كينيا نمأكاب نايمو داتا مدلوات ناقبر يركبو زي أب نيروبي زتتحاز حدوش ناي زتقصرو كافتو مقدمهم زعبا سمم بريتوريا زوصو ناي ديبلوماسيون بوليتيكاون قالات كوينات زين زال مخانو تقليز اللو أمبسادر سليمان دودفو أبزي سومن حوحات مس منقستي فيدرال زتن مقبار شماقل كم زسدد بمقلاز فيدرال منقستي مس حوحات كيزات أتحساسيبو منبارو يذكر أب جنبار قبو تجمير زنبر وجد حري 3 دقيقات أو كم زبالة تقليزهم كبتي كبابي زوت وزلو من جتات كم زحبر ودما بالعلي سراويت تجراي دبداب درون كم زتفصمه ناقلز يركبو لومي وقحتا بقبو استخفت ناي 3 دقيقة ناي تقصل ووت سحبو ناي درون مدقعتي كم زتفصمه نتي تخصي دو كم زبالة تحبيرو ناب قبون حيلتات فانو كحجز زخدو بركز بولا بالات سراويت تجراي بدرون توقعهم ودعتي كم زوصحهم تقليزلهم بزي مخنيات دما أبا ما جو زركب هوسبيتال لملم كارل كابا سيبيل لتحكمتي نزان كخون كاتين تزاز زوردن تخون زدما نتوم كابا قبا زمزو زقاسولو عطوقات محكام زعلم مخانو تحبيرو سراويتي مكل خال إثيوبيا باتي متقعتي سعيبو بزوصدو نايدرون متقعتي كابا جوبين العالي زركب عدي سكني زتبال استراتيجي كاوبوتا بتحت قطوطوراتي ومهلاو تقليزو بمسارتي كافت بوتا زوتو زلو وانوان حبريتاتا تابا جنبار قبو كبابي جوبين أبا تخصيلو وت زتجمرن تخون دي تخصي 3 دقائق زاكل دحري مصنحو تطويل له دي تخصي مجمارو سعيبو ناي سراويت مكل خال درون نابتي بوتا بممصا بلعلتهم نابتي جنبار زمرحو زنبرو عطوقات متقعتي فصيم له بتي استفصم ناي درون متقعتي دما بركه زبلو ناب قبون حيلتات فانو كحجز زخدو عطوقات حوحات كبيد غدات زبصح مخانو اتي زوصح بريتا يرد مزي اب جنبار قبو زتفصم ناي درون وقعيت بزتاساسر اب كتما ماچو زركب هوسبيتال لملم كارل كاب سيفيل يتحكمتي نزان كخون تزازت محلل يفللو بخال وغن كاب ناي منغستي وتدراو في فلات زمص حبريتا كم زحبرو اتي تخصيب وغن حوحات زتخفتن تخون سراويتي مكل خال إثيوبيا بولطف ملاش بمهابت وسخبوتات اب تحت غزراتي لو فلاي كاب ጮቤን العلو زركب አዲስ ቀኝ ዘተባለ ከባቢ በስራዊት مكل خال ተቆጻጽር ወከም ዘሎም ተገሊጽሎ زي بوتا زي عطوغات حيلتات نابناي بابور مسمر ناتتصقعو متقعتي نمفصام نمدلاو زتقم لزنور بوتا مخانو تزوص حبريتا يردم
ዓለም ለኸ መዕርፎ ነፋሪት ምጽዋዕ ንሕወሓት ንሰራዊት ሱዳንን ናይ ወታደራዊ ጽዋር መመሓላለፊ ማእኸል ኮይኑ የገልግል ከም ዘሎ ተገሊጹ። ካብ ቤላሩስ፣ ኢራን፣ ቱርክን ግብፅን ዝለዓላ ናይ ወታደራዊ ጽዕነት ኣውሮፕላናት ኣብ ምጽዋዕ ፖርት ሱዳንን ግብፅን እናዓረፋ ወታደራዊ ጽዋር እናመሓላለፋ ምዃነን ተሓቢሩ። ካብ ሓምሊ 26 ክሳብ ነሓሰ 2 ኣብ ዝነበረ እዋን 27 ናይ ወታደራዊ በረራታት ብራዳር ዝተመዝገቡ እንትኾኑ ብነሓሰ 4 ዝወፀ ናይ ሳተላይት ምስሊ ድማ IL-76 TD ኢሉ እውን AN-12 ዝበሃላ ግዙፋት ናይ ኩናት ኣውሮፕላናት ኣብ ምጽዋዕ ምዕራፈን ተራእየሎ። ሕወሓት ብፖርት ሱዳንን ምጽዋዕን መዕርፎ ነፈርትን ኣቢሉ ሰፊሕ ናይ ወታደራዊ ጽዋር ደገፍ እናረኸበ ዝርከብ ብፍቓድን ፍልጠትን ዘለዎ ምምሕዳር ኣስመራ ምዃኑ ተንተንቲ ገሊጾም። ናይ ጂኦፖለቲካ ተንታኒ መሐመድ ኬር ዑመር ዝተባሃለ ናይ ድሕንነት ሓበሬታ ምርመራ ማእኸልን ዕላዊ ኣብ ዝገበሩ ሓበሬታ ናይ ኤርትራ ዓለም ለኻዊ መዕርፎ ነፈርቲ ምጽዋዕ ካብ ቤላሩስ፣ ኢራን፣ ቱርክን ግብፅን ንዝለዓላ ናይ ወታደራዊ ጽዕነት ኣውሮፕላናት መዕረፊን መመሓላለፍን ማእኸል ኮይኑ እናገልገለ ይርከብ። ብመሰረት እቲ ዝወፀ ሓበሬታ ካብ ሓምሊ 26 ክሳብ ነሓሰ 2 ኣብ ዝነበሩ ውሑዳት መዓልትታት ጥራሕ ኣስታት 27 ናይ ወታደራዊ በረራታት ብራዳር ተመዝጊቦም ኣሉ። ካብዚኣቶም እቶም 20 ኣብ ፖርት ሱዳን፣ 3 ኣብ ግብፂ ዝርከብ ወታደራዊ መደበር፣ እቶም 4 ድማ በከተማ ምጽዋዕ ምዕራፎም ተረጋጊጹሎ። እዚኣተን ኣውሮፕላናት ንመደበኛ ሰራዊት ሱዳንን ንዕጡቓት ሕወሓትን ወታደራዊ ጽዋር ዝሓዛ ምዃነን ተሓቢሩ። ብነሓሰ 4 ዝወፀ ናይ ሳተላይት ምስሊ ከም ዝሕብሮ ኣብ መዕርፎ ነፋሪት ምጽዋዕ 2 IL-76 TDን 1 AN-12 ዝተባሃላ ግዙፋት ናይ ወታደራዊ ጽዕነት ኣውሮፕላናት ዓሪፈን ተራእየን ኣለዋ። ብተወሳኺ ካብ ሓምሊ 14 ክሳብ 24 ኣብ ዝነበረ እዋን ብናይ ቤላሩስ ኣየር መንገዲ ዝንቀሳቐሳ ጽዕነት ኣውሮፕላን ናብ ምጽዋዕ ተኸታታሊ 4 ግዜ ናይ በረራ ምንቅስቓስ ከም ዝገበራ ተረጋጊጹሎ። ተንታኒ መሐመድ ኬር ዑመር ወሲኹ ከም ዝገለጹ ሕወሓት ኣብዚ እዋን ብፖርትን ምጽዋዕን መዕርፎ ነፈርትን ኣቢሉ ሰፊሕ ናይ ወታደራዊ ጽዋር ኣቕርቦት እናረኸበ ይርከብ ክብል ገሊጹሎም። بخالي زينا أب كتما رايا قبو من قصغاس تشكركرتي مولو بمولوت أجيدو كم زلو تقليزو لوميت شعاتن حاسة كلا تشفناسر شمونتنا متمرز بكتما رايا قبو زخان عينة من قصغاس تشكركرتي بفلاي دما باجاجين مخاينن مولو بمولو نخقد تغيرو لو زيناي ترانسبورت قداز مزا بسنكي أب منغو حيلتات حبرت صمدون سراويت مكل خال هاجرن زتلعال حدشو تدرو قنص مخانون تحبيرو اتي قدا بهاند بتاف قبرزو على انتخون ابتي كبابي لعول ناي ጸጥታ ሻغሎት ብምፍጣሩ እቲ እገዳ ክቕጽል ከም ዝኽእል ተገሊጾም ካብ ከተማ ራያ ቆቦ ዝወጹ ዘሎ ዋናውን ሓበሬታታት ከም ዝሕብርዎ ካብ ሎሚ 9 ሓሰ 2018 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ ኣብታ ከተማ ዝኾነ ይኹን ዓይነት ናይ ተሽከርከርቲ ምንቅስቓስ ሙሉእ ብሙሉእ ኣጊድሎ እቲ እገዳ ብፍላይ ኣብ ልዕሊ ባጃጅን መኻይንን ዘተኮረ ኮይኑ ብሓንደበት ኣብ ግብሪ ንክውዕል ብምግባሩ ኣብታ ከተማ ዘሎ ናይ ህዝብን ትራንስፖርትን ምንቅስቓስ ጠጠው ንኸብል ምኽንያት ኮይነሎ በመሰረተ ካፍቲ ቦታ ዝበጹ ሓበሬታታት እዚ ተሪር ናይ ትራንስፖርት ገዳ ክመጽእ ዝኽኣለ ኣብቲ ከባቢ ኣብ መንጎ ሓይልታት ጥምረትን ጽምዶን ሰራዊት ምክልኻል ሃገርን ብዝተወልዐ ሓድሽ ወታደራዊ ጎንፂ ስዒቡ ምዃኑ ተገሊጹ እቲ ኣብ ራያ ቆቦን ከባቢያን ንሓይለ ዝመጽእ ዘሎ ወታደራዊ ምፍሕፋሕ ነቲ ናይቲ ከባቢ ናይ ጸጥታ ሃዋሁ ናብ ዝለዓለ ስጋት እናምርሖ ይርከብ በቲ ዝተለዓለ ሓድሽ ናይ ውግእ ምዕባለታት ስዒቡ ኣብታ ከተማ ልዑል ናይ ጸጥታ ሻغሎትን ወጥርን ተፈጢሩሎም ከተማ መቐለ ናይ ዝተፈላለዩ ፖለቲካውን ወታደራውን ሓይልታት ማእኸል ስትራቴጂን ዘተን ኮይና ከም ዘላ ተሓቢሩ መቐለ ናይ ዝተፈላለዩ ብሄራት ፖለቲከኛታትን ወታደራዊ ኣዘዝትን ዕርቂ ዘውርድላን ናይ ውግእ ስትራቴጂ ዝነድፉላን ከተማ ኮይና ምህላዋ ተገሊጹ እታ ከተማ በኢትዮጵያውያን ጥራሕ ዘይኮነስ ካብ ቤተ መንግስቲ ኤርትራ ክሳብ ቤተ መንግስቲ ፖርት ሱዳን ቆላሕታት ዝግበረላን እዝኒ ዝጣለበላን ማእኸል ኮይና ምህላዋ ተገሊጹ ቀዲሙ ብወገን መንግስቲ ፌደራል ናይ መቐለ ናይ ስሕበት ማእኸልነት ኣጥፊናዮ ተባሂሉ ዝነበረ እንትኾን ሓዚ ግን ካብ 2018 ዓመተ ምህረት ብዝበለጸ ናይ ኩሎም ሓይልታት ናይ ሓባር ማዕድ ኮይናላ ካብ ዝተፈላለዩ ወገናት ዝወጹ ዘለዉ ሬቶታት ከም ዝሕብርዎ ከተማ መቐለ ናይ ዝተፈላለዩ ናይ ፖለቲካን
ወታደራዊ ኣመራርሓታትን ዓርቂ ዘውርዱላ ዝመኽሩላን ካርታ በጠረጴዛ ዘርጊሖም ናይ ውግእ ስትራቴጂ ዝነድፉላን ማእኸል ኮይና ኣላ። ኣብ ሆቴላት እታ ከተማ ናይ ዓፋር፣ ኣምሓራ፣ ኦሮምያ፣ ቤንሻንጉል ጉሙዝን ሶማሌን ናይ ካልኦት ብሄር ብሄረሰባትን ፖለቲከኛታት ወታደራዊ ኣዘዝትን ምእካብን ምዝራብን ልሙድ እናኾነ መፅኡ ምህላው ተገሊጹ። እታ ከተማ ብኢትዮጵያውያን ጥራሕ ዘይኮነስ ካብ ቤተ መንግስቲ ኤርትራ ክሳብ ቤተ መንግስቲ ፖርት ሱዳን እታ ከተማ ኣባ ዝካየዱ ዘተታትን እዝኒ ዝጠልቡ ኮይኖም ከም ዘለዉ ተገሊጹ። بخالق زينا حيلتات فانو لعلي 1.2 مليون بزح سراويت كم زلوم تقليصهم. حيلتات فانو نسرعات بلصقنا نملاي زخولهم لعلي 1.2 مليون زبصح بزح سراويت كم زلوم ددبيت ميديا فليتو. اتوم حيلتات مسح وحاتن شعبيان ركب بمفتر منقسي إثيوبيا نمودا أن تقالو سمهلاهم تحبير الله وانا مدالوي ددبيت ميديا زخونا هايل الرفاينة نزي بزح سراويت بسلكي دويلو كم زرقا قوزون تسراويت شاب العول ناي مدلاو قمنا كم زركبن غليصو سنه بزح سراويت وسخ بزتا اساسراتو من حيلتات فانو مس حوحاتن شعبيان ركب بمفتارن منغست إثيوبيا نمودا ناي حبار ناي بوليتيكان وتدراون قالسي ان كايد مهلاو متحبيرو زيناي تفلالي حيلتات حبرت سرعات بلصقنا اب سلطان ملاي زعلم ناي حبار متقعتن استراتيجين من داف زخل معرفه مخانو تيزو صحابري تايرد اب موداتا دما سراويت فانو نسرعات إثيوبيا مطفا اب زلعل ናይ ውግእ ድልውነትን ወታደራዊ ቁመናን ከም ዝርከብ ኃይል الرفاينة حبيرهم. جنرال البرهان هاجراو زت السودان حقاو وحسس أتتا بمهاب أب ملا حاجر زكايد نايوشت السودان مواقر نمتكال دلو مخانف ليتو حلقة ستاف سراويت السودان جنرال عبد الفتاح البرهان بنزا قجلان زغربة أكتاتي هاجراو زت المكياد زاخل حقاوي بوليتيكاون أتتاون وحسنات مهاب دقافه بلو أتي زت أب ملا حاجر كايد زاخل نايوشت السودان زت نمتكالن سفيح تسات فوزبي نمرق غازن زعلمه مواقر ركفت ريو تساتفتي كاب اسرات ناي جبن كسن ريتو بمهاب كاب زمت حقاو تحتات النازن ملو نصانت كوهاب ومخانه تغليزلو مرحي وتدرو منغستي سودان جنرال عبد الفتاح البرهان بنصا اكال نزغربو كلهم بوليتيكاون محبراون حيلتات زحاقف حقراو زت بمدغاف تساتفتي زدليو ناي حقي بوليتيكا نصطتان وحسنات كهب مخانو مافليتلو مسرت البرهان تيزتا بملا حقر كايد زخل ناي وشت سودان زتن متكال زخل مواقر كفتريو زد ما سفيح تساتفو حزبي نمرغغاص زعلمن تخون منغستي نتيزتا زخون لوجستيك دغف طرح كم زهب بأجندا أسرارحان وزيت نتيزتا جن طالقا كم زيعاتو تغليصلو اتمسرح زتا اب منغوز توسون تساتف تطراح تحاطيرو زي ترفن نملا حزب السودان زخافتن كخون يتبايللو بزي مسارات زيغاتات بزي زخونه ناي سرات ويون حنم فداي سغات دغفوم نغفيتو من ريتو من كغلصو ناص عدل كوحابو مخالم تغليصلو خبركم تخطاتلتي مدباتنا نزي ساعات زوادنا يا مزينات وتبزي زازي من لنا نمكتتالكم نمسجن سلام.